نصيحة MG من عند عم رمضان. النجم نعتبر السفناريا من أكثر الخضر إفادة للجسم واللي ما تغيبش على الكوجينة سواء كانت طايبة ولا نية. المعروف على السفناريا أنها باهية للعينين، وهذا صحيح على خاطرها غنية بالكاروتين اللي حولوا الجسم بعد الفيتامين A الأساسي لصحة العينين والبشرة. في السفناريا مطعم حلو جاي من السكريات اللي فيها، إضافة لاحتوائها على الألياف والمعادن كما الحديد والفوسفور والبوتاسيوم والعناصر المضادة للأكسدة. هي خضرة تنقص من الشهية وعنصر مهم في المنيو متاع الناس اللي تحب تقلل من وزنها. في عاداتنا الغذائية السفناريا مكون لبرشا أطباق، خاصة في رمضان. نجم نحطوها في البرودو اللي يعوض الشوربة ساعات، ولا في سلايط أشهرها أمك حورية، ولا في salade râpée، ولا سلطة مفورة بالبطاطا والجلبانة، وتنجم تكون طايبة في الكسكسي ولا في النواصر. السفناريا من الخضرة اللي تدخل زادة في les recettes متاع الجاتو ولا الكيك، ولا بكل بساطة معصورة في كاس، سهلة في الاستعمال وضرورية في الكوجينة. السفناريا ديما متوفرة بلونها المميز وفي كل فصل زادة. شاهي طيبة، ونتلاقاو غدوة في نصيحة جديدة من عند MG.